هذا يا أحبابنا هلأ تكمل إن شاء الله تعالى لفصل الواجبات القلبية. بدنا نكمل من بعد وتعظيم شعائر الله. قال المؤلف رحمه الله: والشكر على نعم الله بمعنى عدم استعمالها في معصية. الشكر قسمان: شكر واجب وشكر مندوب. الشكر الواجب أن العبد لا يستعمل النعم كاليد كالمال ونحوها في معصية الله، يكون شكر الله الشكر الفرض. أما الشكر السنة هو أن يقول مثلا بلسانه الحمد لله. ويطلق أحيانا الشكر شرعا يعني على المكافأة، لذلك جاء في الحديث: من لم يشكر الناس لم يشكر الله، يعني من كمال شكرك لله أن تشكر الناس. فإذا خدمك إنسان بخدمة فأنت أشكره ولو بالدعاء، ومن أعظم ما تدعو له قل جزاك الله خيرا. هذا فيه شكر للناس، وهذا من كمال شكرك لربك تبارك وتعالى. أما الشكر الواجب الله قال فيه: وقليل من عبادي الشكور، يعني قليل من الناس من يثبت على طاعة الله تبارك وتعالى. الله يجعلنا من الشكورين، آمين. قال المؤلف رحمه الله: والصبر على أداء ما أوجب الله، والصبر عما حرم الله تعالى، وعلى ما ابتلاك الله به. يا أحباب، الصبر نوعان: صبر مفروض وصبر مسنون. الفرض الذي تكلم الشيخ عنه هنا هو الصبر الفرض، يعني أن تحبس نفسك وأن تقهر نفسك على مكروه تتحمله، شيء تستثقله النفس فأنت بتتحمله، هذا معنى مكروه. تستثقله النفس، أو لذيذ تفارقه، يعني شيء تميل نفسك إليه أنت تفارقه لأنه حرام. فالصبر الواجب هو الصبر على أداء ما أوجب الله من الطاعات، هذا صبر، وهو يا أحباب فرض. فأنا أصبر فبقوم بصلي الصلاة في مواقيتها، بكسر نفسي وبدفع الزكاة ولو عمشين من مالي لله تبارك وتعالى، بروح على الحج إذا كنت مستطيعا أؤدي هذا الفرض ولو فيه تعب ودفع مال ومفارقة أهل وبلد، وهكذا أداء الواجبات. الثاني الصبر على اجتناب ما حرم الله، يعني أن تصبر عما حرم الله، يعني تمنع نفسك عن الحرام، هذا كمان الصبر هو واجب. والصبر على ما ابتلاك الله به، فإذا نزلت عليك المصيبة احتسب الأجر من الله، وإنما الصبر عند الصدمة الأولى، فلا يصدر منك ما يخالف الصبر، يعني كالاعتراض على الله وهو مخرج من الدين، أو بعض الناس بيوقعوا بحرام أقل من الكفر، مثل بعض الناس عند مصيبة الموت بيطلع منهم الندب والنياحة، وهيدا حرام ما بيجوز. ومنهم بشقوا الثياب وبيصرخوا على صورة الجزع لمصيبة الموت، ومنهم من يقع بالشتم والسب ونحو ذلك. فنحن يا أحباب بنقول الصبر على ما ابتلاك الله به فرض، والصبر على أذى الناس، إذا الناس إذيوك اصبر لله، وانتبه في مواضع فيك ترد بالمثل، لكن إن حبست نفسك ثوابك عظيم. لكن بعض الناس ما بيصبروا، فشو بيعملوا؟ إذا ظلم بزيد، يعني بيتعدى ما هو حق له في الرد، بيقوم بزيد فيتعدى فبيوقع هو كمان بالظلم. لذلك هذا الصبر بأنواعه الثلاثة التي ذكرنا هو من الفرض. أما السنة مثل اللي هو مثلا شو عمل؟ كسر نفسه فتصدق بمال لله تعالى، منه واجب عليه، هيدا بسموه صبر على شيء نفل. كمان صام صيام النفل، هذا يقال له صبر. ألم يمنع نفسه من الطعام؟ منع نفسه من لذيذ ففارقه لله، بس منه واجب عليه. فإذا قال العلماء هناك صبر واجب وهناك صبر مسنون. قال الشيخ رحمه الله: وبغض الشيطان،
نحن بدنا نكره الشيطان لأن الله تعالى حذرنا في كتابه منه تحذيرا بالغا. الله قال فاتخذوه عدوا. فنحن يا أحباب بدنا نتخذ هذا الشيطان عدوا، وهو الكافر من الجن. وأعداء الإنسان يا أحباب ثلاثة: شياطين الإنس، شياطين الجن، والنفس التي بين جنبيك. هذه من أعداء أعدائك، بدك تخالفهم تترقى عند الله تبارك وتعالى. أحيانا الشيطان، هذه الكلمة يراد بها إبليس، وهو جدهم الأكبر، وهو من الجن وليس ملكا ولا رئيس الملائكة ولا هو طاووس الملائكة ولا مقدما على الملائكة كان، إنما هو كان من الجن، مسلم يعبد الله مع الملائكة، فكفر بالله والعياذ بالله. هيدي هو. أما ما يقوله البعض طاووس الملائكة وكان مقدم على الملائكة، هذا كلام منه صحيح، وهو ليس من الملائكة وإنما هو من الجن، ففسق عن أمر ربه، طرد من رحمة الله. وأحيانا كلمة شيطان تطلق على من دون إبليس من كفرة الجن، يقال لهم شياطين. قال المؤلف رحمه الله: وبغض المعاصي. نحن بدنا نكره المعاصي لأن الله تبارك وتعالى حرمها على المكلفين. نحن يا أحباب حرم الله علينا أن نفعل الحرام، فهذا الحرام منكرهه سواء منا كان صادر ولا من غيرنا، واجب علينا أن نكره الحرام. ومحبة الله ومحبة كلامه ورسوله والصحابة والآل والصالحين، واجب على المكلف محبة الله تبارك وتعالى. وما بتكون محبة الله إلا بتعظيم الله على ما يليق به. محبة الله تكون بتنزيه الله بتعظيم الله، لا بتشبيه الله واعتقاد الجسمية في حقه تبارك وتعالى. محبة الله ما بتكون باعتقاد أنه هو ضوء أو ساكن بالسماء أو بيطلع وبينزل وبيتحرك مثل حكايتنا أو مثل المصعد. محبة الله ما بتكون بأنه توصفه بالولد أو الزوجة أو أنه له عم أو أخ أو صديق أو أنه له مكان يتحيز فيه أو أن له حدا له حجم. هذا لا يليق بالله. إذن أن تعظم الله، هيك بتكون محبتك لله تبارك وتعالى. وأما محبة كلام الله يراد به هنا القرآن. قال العلماء: واجب علينا أن نحب الكتب السماوية، وهي 104 كتب، لكن بعضها مزق وحرف وبعضها رفع، والله حفظ القرآن ويحفظ إلى اليوم المعلوم. هذا القرآن واجب محبته. ويجب علينا محبة رسوله صلى الله عليه وسلم، كما قال: وتعزروه وتوقروه. التعزير هو هنا التعظيم. نحن منعظم النبي بما له، بما يجوز له، فمنقول عنه بينفع بعد موته، وأنه يتوسل به، يتبرك بآثاره، وبأنه حي في قبره صلى الله عليه وسلم. نحن بنعتقد فيه أنه عليه الصلاة والسلام أفضل خلق الله، خاتم الأنبياء، سيد العالمين، أفضل إنسان، أفضل مخلوق. هذا منه غلو. إنما الممنوع يا أحبابنا واللي نهى عنه الرسول هن اللي بيقولوا عنه مثلا يعلم كل ما يعلمه الله، هيدا اللي فيه تكذيب للشرع. أو يقولون عنه ابن الله، أو يقولون عنه هو الله، أو يقولون له أسماء كأسماء الله، فبزعمهم الله والرحمن والقدوس قالوا هذه أسماء، قالوا هذه أسماء لنبينا، وهذا ضلال وإلحاد، وهذا موجود في بعض الكتب والعياذ بالله، يجب الحذر منها. فإذا أنا بدي نزل النبي منزلته، وكمال حبك للنبي عليه الصلاة والسلام ما جاء في الحديث: لا يؤمن أحدكم، يعني الإيمان الكامل، حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. والنبي قال الله فيه في القرآن الكريم:
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم، يفدى بالروح صلى الله عليه وسلم. فتجب محبة الرسول، ونحن نحب كل الأنبياء. عرفنا أسماءهم أم لم نعرف؟ عرفنا أعدادهم أم لم نعرف؟ ذكروا في القرآن أم لا؟ الله قال لا نفرق بين أحد من رسله، يعني من حيث الإيمان نؤمن بالكل ونحب كل الأنبياء، لكن النبي الله قدمه على غيره من الأنبياء، كما جاء في الحديث: أنا سيد الناس ولا فخر، صلى الله عليه وسلم. والصحابة وجب علينا أن نحب الصحابة، يعني أن نعظمهم، لأنهم أنصار دين الله، ولا سيما السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار. محبتهم من حيث الإجمال، ليس معناه كل واحد منهم كان على التقوى، وإنما لا شك هم عدول رواية، يعني لا يكذبون على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولو كان الواحد منهم فسق أو ظلم، لكن لا يكذب على النبي عليه الصلاة والسلام. وأما الآل فإن أريد به مطلق أتباع النبي عليه الصلاة والسلام، فنحن الأتقياء يعني الصالحين، فهيدول يا أحباب نحن منحبهم. ليه؟ لأنهم أحباب الله. وإن أريد بهم أزواجه وأقرباؤه المؤمنون، هذا منقول محبتهم تجب لما خصوا به من الفضل. الله تعالى يقول في القرآن الكريم: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فأهل البيت هنا يراد بهم أقرباؤه المؤمنون، ويراد به الأزواج، يعني زوجاته، وكل زوجات النبي صلى الله عليه وسلم طاهرات بارات وليات صالحات. الله تعالى حفظهم من الشرك وحفظهم أيضا من الرجس. قال الشيخ رحمه الله: والصالحين، يعني عموم الصالحين من عباد الله كذلك تجب محبتهم. من حيث الإجمال يا أحباب منقول يجب محبة الله والرسول والأنبياء لا شك، ومحبة كلام الله القرآن، ومحبة الصحابة على ما ذكرنا من حيث الجملة، ومحبة الآل أقرباء النبي المؤمنين وأزواجه الطاهرات البارات. وآل البيت هم أقرباء النبي المؤمنون الذين على الإيمان، لأن بعض أقربائه لم يسلم لم يؤمن. نحن نحب الذين آمنوا، هؤلاء لما لهم من المكانة عند الله تبارك وتعالى. وأقول لكم يا أحباب بأنه يجب علينا أن نحب الله أكثر من كل شيء. محبة الله تجب أكثر من كل شيء، هذا واجب. قال المؤلف رحمه الله: فصل: ومن معاصي القلب الرياء بأعمال البر، أي الحسنات، وهو العمل لأجل الناس، أي ليمدحوه، ويحبط ثوابها، وهو من الكبائر. يعني العمل الذي هو عمل خير ودخل عليه الرياء أذهب ثواب هذا العمل. بعض الناس بيقول لك أنا بدي الناس تمدحني وبدي ثواب من الله، منقول له عليك معصية من الكبائر وما لك ثواب عند الله تبارك وتعالى، لأنه جاء في الحديث: إن الله لا يقبل من العمل إلا ما كان خالصا له وما ابتغي به وجهه. يعني إذا أراد الشخص أن ينال الثواب بدك يكون نيتك صافي لله بهذا العمل، ما يكون قاصد الواحد منا رضا الناس. سألوا للرسول عليه الصلاة والسلام: واحد كان نازل على المعركة، أراد أن يمدحه الناس وأراد الثواب من الله، هل له شيء؟ شو قال لهم؟ لا شيء له. وقد جاء في الحديث: من يرائي يرائي الله به، معناه من يعمل الحسنات ليتحدث عنه الناس بها يفضحه الله. هون يرائي الله به يعني يفضحه، جاءت مجازاة على الرياء. وجاء أيضا يا أحباب في الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم:
بأنه يؤتى يوم القيامة برجل كان يحفظ القرآن فيقال له: أنت ماذا قدمت؟ فيقول: لقد حفظت القرآن لوجهك الكريم يا رب، يعني طلبا للثواب. يقال له: كذبت، لقد قرأته أو حفظته ليقال فيك قارئ. ولقد قيل، يعني أخذت اللي بدك إياه في الدنيا، خذوه إلى النار. ويؤتى برجل يقال له: وأنت ماذا قدمت؟ يقول: لقد قاتلت في سبيلك يا رب. يقال له: كذبت، لقد قاتلت ليقال فيك مقاتل. وقد قيل: جروه إلى النار. نعم يا أحباب، الرياء هذا كالسهم يدخل إلى القلب. وقد سئل الشيخ رحمه الله عن معاصي القلب: كيف بدي داوي قلبي منها؟ حسد، رياء، سوء ظن، عجب، حقد، كيف بعالج حالي منها؟ قال: بكثرة ذكر الموت. النبي قال عليه الصلاة والسلام: كفى بالموت واعظا، كفى بالموت واعظا، كفى بالموت واعظا، 3 مرات. الشيخ عبد الله قال: من لم يتعظ بالموت بما يتعظ؟ الله يرحمنا. قال رحمه الله: والعجب بطاعة الله وهو شهود العبادة صادرة من النفس غائبا عن المنة. من معاصي القلب اللي هي من الكبائر، واحد انه يشهد في قلبه، يعني يستحضر في قلبه انه عم يطلع منه اعمال حسنة، عم تصدر منه اعمال خير، ويغيب عنه، ما بيستحضر بهالحالة. مع استحضار الأعمال ما بيستحضر أن الله هو الذي أنعم عليه وتفضل عليه بهذا، فلولا الله ما كان عمل هو هذا الإنسان هذه الخيرات. فهون بهالحالة هذا الإنسان وقع في العجب، وهي من معاصي القلب، وهي من الكبائر، والعياذ بالله تبارك وتعالى. أما إذا الواحد فرح بطاعة، هذا ليس عجبا، يعني عم يفرح أنه الله أقدرني أنه أعمل هيك، فهذا ما بيكون وقع بالعجب اللي هو محرم. هو بيعتقد أنه الله، ومستحضر أنه الله تبارك وتعالى هو الذي وفقه وأقدره. لذلك بنقول: لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا ابتعاد عن المعصية إلا إذا الله حفظنا، ولا قوة تجعلك تطيع الله إلا إذا أقدرك على الطاعة. قال رحمه الله: والشك في الله، وهذا مخرج من الدين، هذا يتعارض مع الإيمان. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا، لم يشكوا، لأن الشك في الله هذا بيتعارض مع الإيمان، وهو مخرج من الإسلام. ذكرت هنا لأن الكفر من المعاصي، ولكنه أشد المعاصي وأكبر الذنوب. والأمن من مكر الله والقنوط من رحمة الله. هيدي يا أحبابنا عند الشافعية بيعتقدوا فيها إنه واحد عم يسترسل في المعصية مع الاعتماد على الرحمة. يعني شو بيقول؟ لابد أن يرحمني، عم يحكي عن حاله مع عن كل العصاة. فهيدا حرام من معاصي القلب، اسمها المعصية الأمن من مكر الله، يعني من عذاب الله. وانتبهوا، الآية التي جاءت: ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين، هذه ليس معناه أنه من أسماء الله الماكر، وليس معناه احتال الله مثل ما هن بيحتالوا، مثل ما فسروها حزب الإخوان في كتابهم اللي ترجموه بالإنجليزية بزعمهم التفسير المترجم. نحن ما منترجم يا أحباب القرآن بهالطريقة، إنما نحن منترجم التفسير ومنترجمه الترجمة الصحيحة الموافقة. هن ترجموه فقالوا: واحتالوا واحتال الله والله خير المحتالين. أعوذ بالله من الضلال، أعوذ بالله من هذا الضلال. شوفوا هالجهل كيف منتشر بين هؤلاء باسم أنهم مشايخ وعلماء، نسأل الله تعالى السلامة. فإذا الأمن من مكر الله مع نشرح الآية. وأما قوله ومكروا، هن خدعوا، أوصلوا الضرر بطريق خفية للناس. ومكر الله يعني يجازيهم الله على مكرهم. ويمكرون ويمكر الله، هم يمكرون والله يجازيهم على مكرهم. أما القنوط من رحمة الله
فمعناه أن يعتقد الإنسان لأنه عامل معاصي أن الله لا بد أن يعذبه. هو الواحد يا أحباب بيكون بين الخوف والرجاء، وعند الموت بيغلب ناحية أن الله يعفو عني، وهيك بيكون الواحد سلم من هذه المعصية. لكن يا أحباب الواحد يتوب إلى الله، التوبة الصحيحة. الله أمرنا بالتوبة ويحب منا أن نتوب إليه. الرسول قال: وابكي على خطيئتك، يعني اندم على معصيتك. هيك الواحد منا يندم على ما فرط في حق الله تبارك وتعالى. والتكبر على عباده وهو رد الحق على قائله واستحقار الناس. التكبر من أمراض القلوب، والتكبر نوعان. النوع الأول يرد الحق على قائله، هو بيعرف أنه الحق مع هذا القائل. ليش ردها مثلا لها الحق؟ ليش ردوا لها الحق؟ لأنه بيعرف أنه هو مثلا أكبر وهداك أصغر، اللي عم ينصحه أصغر. أو كان هو مثلا غني وهداك اللي عم ينصحه فقيرا، وهيك فبيتكبر فيرد الحق. وبعض الناس تكبرهم أوقعهم بالكفر كأبي لهب ونحوه، شافوا المعجزات ومع ذلك كفروا بالله، نسأل الله السلامة. واستحقار الناس، هذا النوع الثاني، ازدراء الناس، يعني بيحقرهم، بينظر لهم انه هن دونه، وبيشوف حاله عليهم، بالعامية بيقولوا انه هو فوقهم، فبيترفع عليهم بالخطاب، مثلا لأنه أقل منه بالمال أو بالجاه أو السمعة ونحو ذلك. نهى الله عباده عن التكبر. وانتبهوا، لا نقول التكبر على المتكبر صدقة، هذا كلام فاسد بعارض الإسلام. ونحن منقول يا أحبابنا: أمرنا بالتواضع، ومن تواضع لله رفعه الله. هذا التكبر ليش ذكر في معاصي القلب؟ لأنه هو في الأصل بالقلب، لكن أحيانا بتشترك معه بعض الجوارح، مثل الإيد، مثل اللسان، مثل العين، بيطلع في هيك نظر الاحتقار، أو مثلا بيقول له كلام تحقيرا له، أو بيضربه من تكبره، فبيشترك مع القلب بعض الجوارح. ولا تصعر خدك للناس، نهاه ربنا تعالى أن يصعر خده للناس، يعني أن يتكبر على الناس، لا تعرض عنهم متكبرا. والحقد وهو إضمار العداوة إذا عمل بمقتضاه ولم يكرهه. الحقد تعريفه يا أحباب يضمر بقلبه العداوة للمسلم، ما بس هيك، ويعمل بمقتضى العداوة تصميما، يعني في القلب، فبيجزم بقلبه بده يؤذيه مثلا، هون بيكون وقع في الحقد، أو بالقول أو بالفعل أوصل إليه الضرر. هيدي كلها بسموها الحقد. وهذا الحقد يا أحباب علاجه كمان كثرة ذكر الموت، وأن تعفو وتصفح لله تبارك وتعالى. أليس جاء في الحديث: من أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة فلتأته منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر وليأتي الناس بما يحب أن يؤتى إليه. حب لإخوانك ما تحب لنفسك من الخير. لذلك هون كمان منقول الحسد هو من معاصي القلب. قال الشيخ رحمه الله: وهو يعني الحسد كراهية النعمة للمسلم واستثقالها وعمل بمقتضاه. يعني يا أحباب الواحد في قلبه كراهية لهذا النعمة، واحد في قلبه كره النعمة لهذا المسلم، سواء كانت نعمة دينية أو دنيوية، واستثقلها له، يعني استكتر عليه بيقولوا بالعامية. ما بس هيك، وعمل بمقتضى هذه الكراهية التي صارت في القلب. هون هذا العمل كله مجتمعا يسمى الحسد. وهذا الحسد يا أحباب برد في العادة الغم على الحاسد. والواحد منا انتبهوا، خاصة إذا كانت نعمة دينية ما بنكرهها له، بنفرح له، فهذا في خطر أحيانا بيصير على العقيدة. هون انتبه. فإذا نحن إذا رأينا أخانا صارت له نعمة نفرح له. أما إذا أنت فرحت له وتمنيت تصير مثله بهالخير اللي هو فيه،
هذا منه حرام، هذا منه حسد. أنت إذا فعلت هذا منه حرام. الحرام تكره النعمة للمسلم وتستثقلها وتعمل بمقتضى هذه الكراهية، إما بقلبك تصمم على أن تزيل هذه النعمة مثلا من هذا المسلم، أو بالقول أو الفعل. وهون بالختام يا أحباب أنا بذكركم بما قيل أن أول معصية وقع فيها الخلق هي الحسد. حسد إبليس لآدم جره إلى الاعتراض على الله. وفي الناس حسد قابيل هابيل فقتله وهما ولدا آدم. فلذلك هذا الحسد كما ذكرت لكم هو أيضا يساعدك أن لا تنظر بما في أيدي الناس، وما تعلق قلبك بما في أيدي الناس، ودايما اطلع باللي هو دونك بأمر الدنيا، فتحمد الله على ما أنت فيه. لذلك علينا بإصلاح القلوب. إن القلب ليصدأ وجلاء صدئه الاستغفار. اللهم تب علينا واقبل توبتنا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.